يا صاحبي لا تذل نفسك من شان حاجة، تزين ولا عمر أبوها لا تزين. خاوي الرجال الكريمة من يطلق حقاقه، لعن أبوش المذلة دنيا ودين، لعن أبوش المذلة دنيا ودين. ولا تمشي مع من يقلدون أبوها عواجه، واحرص على رضا الله ورضا الوالدين. ولا سمعت هرق المقفي لا تواجه، واسمع لمن قلبه بالهم حزين، وطمنه وقل له تم وابشر بقضى الحاجة. نوقف معه حتى لو كل أبونا مفلسين، نوقف معه حتى لو كل أبونا مفلسين. يا صاحبي لا تذل نفسك من شان حاجة، تزين ولا عمر أبوها لا تزين. خاوي الرجال الكريمة من يطلق حقاقه، لعن أبوش المذلة دنيا ودين، لعن أبوش المذلة دنيا ودين. ولا تمشي مع من يقلدون أبوها عواجه، واحرص على رضا الله ورضا الوالدين. ولا سمعت هرق المقفي لا تواجه، واسمع لمن قلبه بالهم حزين، وطم.